السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد لي اخواتي الغاليين. هدول الصور اللي عم تشوفوهن هدول كلهم مطبقات على الذكاء الصناعي بطريقة خرافية، فرحة على اختنا ام سيف الغالية. طبعا نحن من محبينا ومعجبينا، عن جد كتير نحن بنحبها وبنحترمها، هي وجيفارا ونانو، ونحن حبينا نعمل هدول الصور بطريقة ذكية بدقة عالية مثل ما انكم عم شايفين. يعني الصور ما فيكم تميزوا انه مش حقيقية او شيء تاني. طبعا بالحقيقة هي ام سيف عن جد حامل ولسه ما بين شو الجنين، ونحن حبينا نعمل هاي الصور فرحة لام سيف وجيفارا، والله يسعدهم وعقبال الخلفة التامة يا رب. وعن جد يعني هدول أكثر يوتيوبرية ناجحين نحن بنحبهم، وهي القناة مخصصة لهيك شغلات. نحن بنتابع بمقاطع قصيرة ألهم ومقاطع طويلة. بتمنى منكم تحطوا لي like وتشتركوا بالقناة وتعطوني رأيكم بالتعليقات إن كان الصور ناجحات أم لا. شوفوا على الصورة هاي، بسم الله ما شاء الله، عن جد كتير أم سيف كتير حلوة وجميلة. إن شاء الله تجيها بنوتة مثلها والخلفة التامة يا رب. بس حبيت أطلع أحكي بهذا الصوت عشان ما حد يستغل الوضع ويقول إنه عم تعمل هيك وكذب وهذا، فأنا حبيت أوضح من البداية أفضل. ربي يسعدكم وشاهدوا الصور ولا تنسونا التعليقات، وصلوا على حبيب محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم.